نفس نجموا نعلقوا في اي bien sûr، نحب رايك انت، نحب رايك. juste العباد باش نبداو فاهمين، ترانزيت راهو تعدى كيما قبل. من شيره اخرى انا حسيت انهم حبوا يفرزوا شكون اللي جاي سياحة على روحه شكون جاي وشكون اللي جاي للكوره. ما حسيتش فيه مشكل، surtout انه في السطر فما واحد من الاسرة في الاخر يقول لك العباد اللي فوق 55 سنة ما تشملهمش الحكاية والموضوع هذا من اصله. فما حسيتش فيها تنومير دبلوماسي، خاطر برشا برشا فما نوع نتاع تجيش برشا تعليقات. وكل شيء. ما نشوفش pour le moment حتى توا ما نشوفش انه فما مشكل في الموضوع. بلد شقيق حب يعمل تنظيم معين، نجموا نحن في تونس زاد القدام تكون عندنا تظاهرة رياضية ولا اقليمية ولا ثقافيه، زاد نعملوا تنظيم من النوع هذا، ماهيش حاجة الحقيقه. تحس في ال communiqué محمود قعدوا يعاودوا في كلمة الاجراء الاستثنائي والمؤقت، استثنائي ومؤقت، استثنائي ومؤقت. ذكرني وين صارت الدول اللي عملوا هكايا اجراءات استثنائية كيما هكايا في علاقة بالرياضة زاده صارت، معناها مش اول مره. مش المغرب صارت. مش اول مره، لا، في المغرب اول مره. مش نحكي على المغرب، نحكي على دول اخرى. لا لا، الحقيقة قبل ما صارتش انه فما اجراءات استثنائية مؤقته. تحكي على des applications، معناها صارت في قطر في ال Coupe du Monde 2022، انه باش تاخذ الفيزا نتاعك وباش تاخذ حتى les billets نتاع الماتشات. ايه، ما قطر من قبل بالفيزا من قبل، اما راهو زاد ما تنساش احنا عندنا اتفاقية بتاع دول المغرب العربي. oui بالضبط. donc هوني فما كسر للاتفاقيه زاد. هي استثنائي ومؤقت، نعرف. شنو اللي مازال ما نعرفوش عفاف، نشوفوا العباد اللي باش يصبوا توا، est-ce que كي تصب تنجم تصير لك rejected، معناها تنجم ما يقبلوكش، والا juste تنظيميه كي تصب تتعدى وكهو؟ وهي à partir من 25 سبتمبر، وهي à partir من 25 سبتمبر. donc كما قلنا application اسمها يلا، تو نكملوا déjà ونشوفوا. نشوفوا est-ce que تعلم السلطات معناها انت.